حدثت هذه القصة في الكويت في خمسينيات القرن الماضي. كانت هناك امرأة تسمى عبير، وكانت تسكن مع والدها وزوجته، وكانت زوجة والدها ليست طيبة على الإطلاق، لا تحبها وتريد أن تفارقها، وتريد في أي لحظة أن تتزوج عبير ويفرغ لها البيت لنفسها مع زوجها. لذا كانت زوجة الأب تقوم بمناشدة النساء والخطابات وتوصي أي واحدة من معارفها لتجد لها عريس ليأتي ويأخذ عبير ويتزوجها لتفترق عنها بأي طريقة. قالت لهم: اعثروا لي على أي شخص مهما كانت ظروفه، وأنا سأضغط على زوجي وأقنعه أن يزوج ابنته غصبا لكي ننتهي من هذا الموضوع. وبالفعل بدأوا الخطابة يركضون، وتأتي واحدة من الخطابات وتقول لها: اسمعيني، تريدين أن تزوجي بنت زوجك؟ قالت لها: نعم. قالت لها: هناك رجل وضعه متعب. قالت: كيف متعب؟ لا أفهم. قالت: الرجل يعيش ببيت والده، لكنه يعيش وحيدا وعمره في الثلاثينيات ولم يتزوج في حياته من قبل، وكلما تقدم لإحدى الفتيات ترفضه. قالت لها: لماذا؟ وما مشكلته؟ وهل هناك أحد يسكن في بيته؟ قالت لها: لا أبدا، لا أحد يسكن معه، لكن هناك كلام كثير عن بيته، يقولون أن البيت مسكون والرجل متمسك في البيت لأنه بيت والده وبيت جده منذ القدم، وكذلك الجميع يخافون منه في الشارع الذي هو يعيش فيه، وأبدا لا أحد يقترب من هذا البيت ولا يكلمون هذا الرجل ولا حتى يسلمون عليه، وإذا رأوه من بعيد يهربون، فالجميع يتحاشاه. قالت لها: لماذا؟ هل هناك مشكلة في هذا الرجل؟ قالت لها: لا أبدا. قالت لها زوجة الأب: لا توجد مشكلة، دعوه يتزوجها وننتهي، حتى وإن كان في البيت جن وأشباح فلا أحد يخبرها. وبالفعل ذهبت الخطابة وقالت للرجل والذي يسمى علي: وجدت لك بنت الحلال التي تقبل بك. قال: هل شرحت لها وضعي وشرحت لها قصتي وبيتنا والناس الذين يقولون أن به جن وأشباح؟ قالت: شرحت لها كل شيء وسأشرح لك. هذه البنت تسكن مع زوجة والدها، وزوجة والدها تريد التخلص منها، لكن البنت ليس لديها أي مشكلة، بالعكس فتاة جميلة ويتيمة، وزوجة الأب تتسلط عليها وتعذبها، والبنت تريد الافتراق عن زوجة والدها بأي طريقة. قال لها: أنا موافق. وبالفعل ذهب في اليوم التالي إلى والد الفتاة وقال له: أريد التقدم لابنتك. وكانت زوجة الأب قالت له الموضوع مسبقا وحذرته أن يرفض. قال الأب: مبروك، تستحق ذلك، وأنا أعرفك وأعلم أنك نعم الرجل. قال علي له: لكن أنا عندي مشكلة ولن أصنع عرس. قال والد الفتاة: لا توجد مشكلة، سنصنع لها حفلة صغيرة. قال علي: اصنعوا لها حفلة عندكم في بيتكم، وأبدا لا تحضروا الناس من الخارج، ولا تقولوا لهم أن هذه زوجتي، وأنا سأتزوج على سنة الله ورسوله، لكن لا أريد أحدا أن يعلم، وسأعطيكم مهر واصنعوا لها حفلة، وأنا سآتي في اليوم الثاني أخذ زوجة عبير من عندكم وأذهب بها لبيتي واستقر، وانتهى الأمر. قال له والد الفتاة: على بركة الله، فقد باع البنت بيع ولم يسأل ولم يعرف قصة الرجل، وقد صار في الموضوع بناء على كلام زوجته. وبالفعل قالوا العبير، وعبير تريد الانفصال عن زوجة والدها، فقالت: حسنا، ما عندي مشكلة، وصنعوا لها حفلة داخل البيت، وبعدها ذهبت إلى بيت زوجها علي. وكانت البنت لا تعرف أي شيء عن علي، تعرف فقط أنه ابن حلال على كلام زوجة والدها والنساء الخطابة، والبنت مسكينة تثق بهؤلاء النساء فليس لديها أم تنصحها. بالفعل ذهبت عبير وسكنت ببيت علي، وكان علي إنسان جدا طيب وحنون وصاحب أخلاق ورجل، ولا يوجد هناك مشكلة. وكانت عبير لا تعلم عن قصة الجيران وخوفهم من البيت وما إلى ذلك. وبعد أسبوعين من الزواج قالت له: أنا سأذهب لبيت أبي، وكان بيت والدها ليس ببعيد، فقط يذهبون مشيا على الأقدام. وبالفعل خرجت عبير من البيت وذهبت لبيت والدها وزارتهم وسلمت عليهم ورحلت.
وأثناء عودتها إلى بيت زوجها علي كانت تنوي التأكد من شيء في البيت، فلم تدخل البيت من الجهة الأمامية من الباب، بل ذهبت من خلف البيت تشاهد البيت من الخلف، ثم رجعت مرة ثانية إلى الباب الرئيسي ودخلت. وكانت عبير تسأل نفسها وتقول: نعيش في بيت، لكن البيت من الداخل صغير ومن الخارج البيت ما شاء الله كبير. فكانوا يعيشون في مساحة ربع البيت فقط تقريبا، وهذا الربع مفصول عن البيت كله، وليس لها أي باب على البيت من الداخل. فاستغربت وقالت: إذا هذا كله بيت علي، لماذا هو يعيش هنا فقط؟ والبيت الثاني لا أحد يدري من الذي يعيش فيه، لكن فيه باب صغير من الخلف. وكان علي قد حذر زوجته سابقا أن تطبخ، وقال لها: أنا سأطبخ لك الغداء والعشاء وسأحضره لك من الخارج. طبعا أين من الخارج؟ لا تعلم عبير أين يذهب. مرت أول أيام ولا تريد عبير أن تضغط على الرجل، فتراه متكتم لذا سكتت. وإذا أراد أن يحضر الغداء فيحضره من قريب، يذهب قليلا ويرجع بعد نصف ساعة تقريبا ومعه الغداء. وعندما تقول له: من أين تحضر الغداء؟ يقول لها: أرجوك لا تتكلمي، أرجوك لا تسأليني كثيرا، أنا من أقوم بالطبخ، هذا هو الغداء، سمي الله وتناولي الطعام. قالت له: أين تطبخ؟ قال: لا، قد جعلت ربع البيت الثاني فيه مطبخ، وأقوم بالطبخ وأبيع بالخارج وأحضر لك منه. قالت له: حسنا، الله يرزقك. لكن ما زال هناك سؤال: إذا كان يستغل ربع البيت مثل مطعم تجهيزات ويبيع الطعام بالخارج، والربع الآخر هي تعيش فيه، إذا نص البيت الكبير الذي في الخلف من يسكن فيه؟ بدأت البنت تدقق في الأمر وقالت: لم لا أسأل زوجة والدي؟ بالفعل ذهبت لها ودخلت عليها وقالت: أريد أن أسألك سؤال، هل تعرفين أي شيء عن علي؟ قالت زوجة الأب: لا أعرف أي شيء. هل هناك مشكلة؟ قالت عبير: لا، أنا فقط لا أعلم، هناك بعض الأمور الغريبة تحصل في البيت لست مقتنعة بها، وأشعر أن هناك شيء غلط. قالت زوجة الأب: ما هو؟ قالت: بالليل أسمع صوت واحد يون، وواحد كأنه يبكي، يعني كأنه يوجد أحد في داخل البيت. أخذت زوجة والدها تتعوذ وتقول: بسم الله الرحمن الرحيم، أسكنهم ساكنة، لا إله إلا الله، بسم الله منهم. قالت عبير: ماذا بك يا عمتي؟ هل هناك شيء؟ قالت لها: لا، أنا أتعوذ خوفا من كلامك. قالت عبير: لا، هناك شيء مريب أيضا، الجيران لا أرى أبدا أحدا منهم يسلم على علي، ولا أحد يمر عليه وليس له زبائن، والرجل يقول: أنا أطبخ وأبيع، فإذا هو لا يعرف أحد فلمن يبيع؟ فلا أحد يعرفه. قالت زوجة الأب لها: أنا لا أعرف شيء. وكانت عبير تشعر بأن زوجة والدها تعرف كل شيء، لكن لا تريد أن تتكلم. فتوجهت عبير لتسأل بعض النساء والخطابة، والنساء يقولون لها: ماذا سمعت؟ فتقول: والله أسمع صوت أحدهم يبكي، وأسمع صوت أحدهم يون بالليل. وإذا بالنساء يتعوذن: أعوذ بالله، أعوذ بالله. احتارت عبير أكثر وأكثر وتقول: ما بهم هؤلاء؟ لا أحد يريد أن يكلمني، فقد كانوا خائفين أن يقولوا لها ويكشفوا لها أنهم ورطوها. تعقدت عبير وقالت في نفسها: أنا سأكتشف بنفسي. وكانت عبير كلما كلمت الرجل يظل انطوائي، ما يحب أن يتكلم ولا يحب أن يجلس معها كثيرا، رغم أنه طيب وليس فيه شر أبدا ولا يقصر عليها في شيء. وفي أحد الأيام حملت عبير ومر عليها العديد من الأشهر، وتعودت حتى على الصراخ بالليل يأتيها، حتى وهي لا تعرف هذا صوت ماذا، بشر أم جن. وتمر أيام وتأتي أيام، وكانت عبير على وشك الولادة وتريد من أحد أن يقف معها، فذهبت وقالت لزوجة والدها: زوجي يذهب ويختفي فترة، وأخاف ألا يسمعني إذا أتاني وقت الولادة، سأبقى عندكم في البيت حتى ألد، أو يا زوجة أبي تعالي اسكني معي. قالت لها زوجة والدها: والله لو تذبحينني ما أذهب عندك. وهنا
تأكدت عبير أن البيت فيه مشكلة بالفعل، فرجعت عبير إلى بيت زوجها ثانية وهي مصرة أن تعرف الحقيقة. ما هي قصة علي ولماذا هو منطوي؟ وما هي قصة هذا البيت الذي من الداخل صغير ومن الخارج كبير؟ ومن الذي يسكن داخل البيت ويصدر أصوات؟ أمسكت علي وقالت له: يا علي، صراحة أنت رجل محترم، والله لا يأتي منك العيب، لكن تصرفاتك هذه كلها قهرتني، وأنا صراحة كرهت العيش معك. قال لها: بسم الله ما بك، اذكر الله، ماذا فعلت؟ قالت له: أنت لا تتحدث ولا تتكلم، ولا أعرف ما هي قصتك وما هو عملك، والناس لما لا يتحدثون معك، ولما ليس لديك أصدقاء، وما هي قصة البيت؟ تكلم. قال لها: أي بيت؟ قالت: البيت الذي نحن فيه، أدخل من الداخل بنيانه كأنه ربع بيت، لكن من الخارج كبير. من الذي يسكن في البيت الخلفي؟ قال لها: لا أحد يسكن هناك، هذا مكان أنا أطبخ فيه فقط. قالت: حسنا، دعني أراه. قال لها: لا، ليس له داعي. قالت له: حسنا، إذا ما هي الأصوات التي تخرج بالليل؟ أنا كل ليلة أسمع أصوات تخيف وأنا أتعود، لكن هذا شيء يضايق. أخبرني ما هي القصة، اشرح لي. قال لها: حسنا، اهدئي، أنت مصممة الآن لتعرف الحقيقة كاملة؟ قالت له: نعم. هل هناك حقيقة وأنت تخبئها عني؟ قل لي، أنا زوجتك، والآن سألد وأنجب لك أطفال، أنا أم أولادك، وصدقني والله لو كان البيت مسكون أو فيه جن، لو كان فيه أي شيء، أنا سأصمد معك وأقف معك لأنك رجل ابن حلال ورجل حقيقي، لكن دعني معك في الصورة، اشرح لي الله يخليك. قال لها: أنت مصممة تسمعين القصة؟ قالت له: مصممة. وكان هذا الحوار ما بين عام 2010 و2015 تقريبا. قال لها: هذا بيتنا منذ الخمسينيات إلى اليوم، وأنا من المستحيل أن أترك هذا البيت. قالت له: حسنا، ما المشكلة في الموضوع؟ قال: أنا أقول لك ما المشكلة، هذا البيت الشارع كله يخاف منه ويقولون أن فيه جن، وهذا من الخمسينيات من أيام أبي وجدي إلى اليوم، وهذا البيت بيت ورثة وأصبح لي في النهاية. وكان جدي اسمه جابر، وكان لديه أخ اسمه علي، ولذلك أسموني علي على اسم أخو جدي. وفي أحد الأيام جاء جدي وقال: هذا البيت بيت جدي، وبعد ذلك أعطاه لأبي، وبعد ذلك أبي أعطاني إياه، لكن هذا البيت في الأساس بيت ورثة لجدي وأخوه، وقد عاش أخو جدي الذي يسمى علي معاناة لا يمكن تخيلها، وهي من كانت السبب في كره الناس في هذه المنطقة لنا، وكذلك كل من في بيتنا يكرهون البيت ويخافون منه بسبب أخو جدي الذي يسمى علي. ففي يوم من الأيام أخذ والد جدي ابنه علي وكان يتمشى معه في الشارع، وكان عمره تقريبا 7 سنوات، وأثناء المشي مر عليه أحد من جيرانه، فسلم أبو جدي على جاره ورأى معه بنته الصغيرة، فقبل رأسها وقال له: الله يحفظ لك بنتك نورة. فسمع الكلام أخو جدي الذي يسمى علي، وكان عمره تقريبا وقتها 7 سنوات كما ذكرت لك. فقال علي لوالده: لا لا يا أبي، نورة ليست بنته، هذه بنت أبو يعقوب أخيه. لم يهتموا للأمر، وكانوا يعتقدون أنها كلمة قالها طفل وانتهى الموضوع. كل واحد منهم ذهب في طريقه. رجع الجار البيت ومعه بنته نورة، وبدأ يوسوس ويفكر في كلام هذا الطفل الذي يسمى علي. لماذا قال أمام والده عندما قال: الله يحفظ لك بنتك نورة، هذه ليست بنته، هذه بنت أبو يعقوب؟ فلماذا قال أن هذه بنت أخي وليست بنتي مع إنها بنتي؟ فبدأ يفكر ويوسوس، لأن هناك بوادر شكوك عند الجار المسكين. فقام الجار وذهب لأخيه أبو يعقوب وقال: يا أبو يعقوب، تعال أريد التحدث معك. قال: ماذا تريد؟ قال: يا أخي، قبل عدة أيام كنت أمشي ومعي بنتي نورة، ورأيت جاري ومعه
ومعه ولده علي. وعندما قال لي جاري الله يخلي لك بنتك نورة، قفز الولد الصغير علي وقال لوالده: يا أبي هذه ليست بنته، هذه بنت أخوه أبو يعقوب. ارتبك أبو يعقوب من كلام أخيه وقال له: هل تتكلم بجدية؟ قال: نعم والله. قال أبو يعقوب لأخيه: دعنا نذهب لهذا الجار ودعنا نتأكد من كلام الطفل. فذهبوا بالفعل ومعهم البنت الصغيرة نورة، ودخلوا عليهم وقالوا: احضروا لنا ولدكم علي، نريد أن نراه قليلا. استغرب والد علي وقال: هؤلاء أتوا معهم بنتهم وينادون على ولدي علي لماذا؟ بالفعل أحضروا علي وقالوا له: يا علي، نورة بنت من منا؟ هل هي ابنتي أم بنت أخي أبو يعقوب؟ قال علي: هذه بنت أبو يعقوب. انصدم أبو علي وهو يقول: ما بهم هؤلاء؟ وقال لهم: ماذا بكم؟ لا تكونوا مصدقين، هذه زلة لسان طفل لا يفهم، ليس من المعقول أن تصدقوه. قالوا له: لا، نحن سنشرح لك ماذا حصل وما هي القصة فيما بعد. وذهبوا وتركوه. ذهب الجار الذي شك بنسب ابنته بسبب كلمة علي الطفل، ودخل على زوجته ووضع السلاح على رأسها وقال لها: سأذبحك إذا لم تقولي لي هل نورة هذه ابنتي أو لا. قالت: أقسم بالله على أنها ابنتك، وأقسم بالله على أنني لم أخنك، كيف تشك في من الأساس؟ فعندي منك 4 أولاد وبنتك نورة فقط. قال لها ابن جارنا الذي يسمى علي: قال لي أن هذه ليست ابنتك، بل هي بنت أخيك أبو يعقوب. وذهبنا له مرة ثانية وأكد الكلام، لكن كلامه قد يكون صحيحا. قالت له: كيف؟ قال لها: إذا نظرنا إلى نورة فسنراها تشبه أخي وزوجته، ولا تشبهني ولا تشبهك، فقد يكون كلام الولد صحيحا. فترك زوجته وذهب إلى أخيه أبو يعقوب وقال له: نورة هذه ليست ابنتي وهي فعلا ابنتك. قال له أبو يعقوب: أنا والله أرى أن البنت تشبهني وتشبه زوجتي، لكن كيف ذلك؟ قال أبو يعقوب لأخيه: دعنا نسأل أم يعقوب. وذهب إلى أم يعقوب بالفعل ووضع السلاح على رأسها وقال لها: سأذبحك الآن إذا لم تقولي لي نورة بنت من، أخي أم أنا؟ وكان أبو يعقوب عنده 3 بنات وولد واحد، والولد يعقوب عمره نفس عمر نورة بالضبط، ومولودين سويا في يوم واحد. وتنهار المرأة باكية وقالت له: صحيح، نورة هذه ابنتي وابنتك وليست بنت أخوك، ويعقوب ليس ابنك وليس ابني، إنه ابن أخوك. قال لها: كيف؟ قالت له: أنا كنت خائفة، أحضرت لك أول مرة بنت وثاني مرة بنت، وكانت هذه ستكون الثالثة وقتها. وكانوا في القدم المرأة التي تنجب أول 3 بنات يتزوج عليها زوجها الثانية والثالثة، فيظنون تعدد الزوجات يعطي أولاد، فتقول له: أنا عندما أنجبت لك أول بنت وثاني بنت وثالث بنت وزوجة أخوك ما شاء الله كل مرة أولاد وأولاد، وجاءت آخر ولادة لي التي هي نورة مع ولادة ولدها الأخير الصغير الذي أنت أسميته يعقوب، فذهبت وأعطيت ذهبي كله للمولدة التي كانت تولدنا لكي تبدل وتعطيني واحد من أبناء زوجة أخوك، وزوجة أخوك تأخذ ابنتي. وقلت: هذه ابنتي وتعيش عند عمها، ليست بعيدة ونحن جيران، على الأقل أخذ ولدهم وأربيه، وأنت تفرح أنه أصبح عندك صبي وأنت أسميته يعقوب. فقد كنت خائفة منك أن تطلقني أو تذهب وتتزوج زوجة أخرى. انهار الرجل وقال: حسبي الله عليك، وذهب إلى أخوه وقال له: يعقوب هذا ولدك، ونورة فعلا ابنتي، وزوجتي هي من بدلتهم بعد أن أعطت للمولدة بعض المال لتقوم بتبديلهم وقت الولادة، وزوجتك كانت لا تعلم بهذا كله. فعندما ولدت الزوجتان في نفس اليوم ونحن جمعناهم في بيت أبي، بدلت المولدة بينهم، وهنا انتهت المشكلة. وأخذ الأخ ابنه وأخذ الأخ الثاني ابنته، لكن قد جن جنونهم. فكيف عرف ابن الجار الذي
يسمى علي وعمره 7 سنوات فقط الحقيقة. فقالوا هذا به جني أو عفريت. وبالفعل عرفت المدينة كلها بالحكاية وعرفوا أن علي به جني يقول له ماذا سيحصل. ومن الغريب أن علي قد حفظ القرآن الكريم كاملا وعمره 4 سنوات فقط. فكيف العقلية الطفل عمره 4 سنوات وحافظ للقرآن أن يعرف بالحكاية؟ فالحقيقة أن علي كان به مرض نادر يحصل كل قرن مع 12 شخص بالعالم حسب كلام العلماء، ولكن كانوا لا يعلمون وقتها. هذا المرض يسمى مرض عدم النسيان، فعلي ما ينسى أي شخص قال له كلمة خطأ، وعندما يقرأ أي شيء يحفظه سريعا مثل حفظه للقرآن الكريم، فذاكرته خيالية بشكل لا يوصف. فقد كان لا ينسى وعمره عام واحد فقط. في ذلك اليوم الذي ولدت فيه جارتيه كانت أمه تساعد المولدة التي تريد توليد الجارات الذين هم زوجات الإخوان لأنها جارتهم، وكان معها ولدها الصغير علي. وأثناء الولادة كان علي صاحب عمر العام فقط في وقتها، وكان جالس على الأرض يراقب ماذا يحدث أثناء الولادة. وعندما رأى المولدة وهي ترفع الولد يعقوب وتبدله مع البنت نورا، ومنذ ذلك اليوم وعمره عام واحد وهو يتذكر هذه القصة، ومن قوة تركيزه وهو في عمر 7 سنوات عرف أن هذه الطفلة هي نورا التي بدلوها. وعندما رآها قال هذه هي البنت. قالوا لا، هذا خيال، كيف هذا الولد يقول هذه الحكاية؟ فلا أحد كان يدري بالقصة غير أم يعقوب والمولدة. هنا بدأ الكلام على علي من قبل الناس بأنه به بلاء أو مشكلة. وفي أحد المرات كان علي يمشي مع والده وتصادف مع واحد من أقاربهم جاء يسلم على أبوه. سلم الرجل عليه وسلم على علي أيضا، فقال علي له عمي أنت ما شاء الله إلى الآن كبير وما زلت تعيش ولم تمت، أنا أرى أنك كبير وأنت تزور والدي. فقال والده عيب يا علي، عيب هذا الكلام، كلها الله يعطيك الصحة والعافية ويطول بعمرك. قال علي لا، فقط أنت كبير عمي، افعل شيء، وكأنه يريد أن يتحدث بشيء. فذهب الرجل وقال أعوذ بالله، هذا الولد الكريه الذي يتحدث الناس عنه أن فيه بلاء أغاظني ببعض الكلام. قالوا كيف أغاظك بكلام؟ قال عندما رآني قال لي عمي أنت عجوز جدا وإلى الآن لم تمت، أحزنني كلامه جدا. قالوا له هذا طفل، ما بك؟ كم عمرك أنت تصدق كلامه؟ قال لهم المهم أحضروا لي الغداء. وعندما أحضرت له زوجته الغداء كان ساقطا على جانبه وقد أتته سكتة قلبية وتوفي. ظلت زوجته تصرخ وتضرب نفسها وتقول الله لا يوفقك يا علي، لا حول ولا قوة إلا بالله، الله لا يوفقك يا علي. قال لها الناس من هو علي الذي تتكلمين عنه؟ قالت علي ابن جارنا الصغير. قالوا لماذا؟ قالت زوجي كان يمر من عندهم وعندما جاء قال لي أن علي قال له عمي أنت إلى الآن حي لم تمت. قلت له مجرد طفل يتحدث لا تحزن، وذهبت أحضر له الغداء ورجعت لأراه متوفي. وهنا بدأ الناس جميعهم يتحدثون عن علي الذي قتل الرجل. وعندما يحدث أي شيء سواء بيت يحترق أو شخص يموت أو أي شيء قالوا علي الذي في ذلك اليوم كان يمر من هنا. عاش علي حياة كئيبة، كل الناس يتحدثون عنه وهو طفل لا يستطيع أن يدافع عن نفسه وأبوه مسكين حزين على ولده. وتمر الأيام والسنوات وعلي يعيش تحت الضغط، فالناس تتحدث وأبوه مقهور عليه ومتضايق ودوما في البيت. وكان الوحيد الذي يقف مع علي هو أخوه جابر الذي أكبر منه، ودائما يقول له لا تهتم يا علي بكلام الناس. وكان علي في ذلك الوقت كبر وأصبح عمره 15 سنة وليس لديه أحد في الدنيا غير أخوه جابر. وكان جابر يعرف أن كل هذا الكلام مجرد كلام غير صحيح، وأن أخوه لديه قوة بالذاكرة
يرى فقط، لكن كلام الناس أن علي به جن وشيطان يخبره بكل هذا. وفي أحد الأيام ذهب والد جابر وعلي إلى الشيخ الذي كان يحفظ علي القرآن وهو صغير، وكان الشيخ مستغرب كيف علي حفظ القرآن وعمره 4 سنوات وكذلك يعرف القصة التي أشيعت عليه. فقال والده للشيخ: نظن أن علي هذا فيه شيطان، والناس كلامهم صحيح بالفعل، فما هو الحل يا شيخ؟ قال الشيخ: أظن أن هناك علاج، وهذا علاج الأولين وهو علاج قوي لكن يستخدم في الشديد القوي، وهو أن نكويه على رأسه وجسمه 73 مرة. وللأسف هذه العادة امتدت حتى السبعينات والثمانينات، وحتى الآن ما زالت موجودة لكنها نادرة. يكون الإنسان بآلة حادة يحمونها على النار ويحرقون على رأسه وجسمه، فيصنع له دوائر على رأسه وعلى أجزاء من جسده. قال الشيخ لوالد علي: تحضره عندي في البيت ولا أحد يدخل علينا وأنا سأربطه، لأنه بسبب 73 كوية هذه سيبدأ يقاوم، وهذا صعب للغاية. قال الوالد له: ليس عندي مشكلة، أنا سأحضره لك. وفي تلك الليلة قال لزوجته ولجابر: أنا سأذهب به للشيخ يقرأ عليه وهكذا. قالوا: لماذا يقرأ عليه؟ ماذا فيه؟ ليس فيه شيء. قال: لا تخافوا عليه، سنأتي الآن، لن نتأخر. وبالفعل ذهبوا ودخلوا البيت عند الشيخ ويغلقون الباب بقفل من الحديد لكي لا يستطيع أحد فتح الباب عليهم، ويربطون علي بالفعل. فاستغرب علي وقال: يا أبي ماذا فعلت؟ وإذا بهم يحضرون الحديد المسخن على النار التي أصبحت حمراء مثل الجمر ويحرقونه، يكون رأسه حروف مثل النقطة. وعلي المسكين ينادي على أخوه جابر، فأخوه يحن عليه أكثر من أبوه. وكان الشارع كله يسمع صراخ علي، وقامت الناس تموت من الخوف ويقولون: الآن سيخرج الشيطان. وبدأت الناس تغلق أبوابها، والشارع كله أصبح فارغا، والناس مرتعبون منه. والولد يصرخ من الكوي ويقول: يا جابر أغثني، توقف يا أبي. قال له والده: هذا علاج، استحمل، لن يحصل شيء. والشيخ يوقد النار ويكوي، وكلما انطفأت النار يوقدها مجددا، فقد حرقه على رأسه وعلى الحواجب وعلى أذنيه وعلى أرجله 73 كوية حتى أغمي عليه، وواصل ذلك حتى وهو مغمى عليه، فقد جعلوه مشوها بهذه الحروق. وعندما سمع أخوه جابر وأمه بهذا الأمر ظلوا يركضون على بيت الشيخ ويطرقون الباب عليهم ويحاولون كسره ويطلبون من الجيران المساعدة، لكن الجميع خائفون ويقولون: سيخرج منه الجن وسيدخل فينا ولا أحد يقترب. حتى فتح لهم الباب الشيخ في النهاية، وكان علي المسكين مغمى عليه على الأرض. وكان والد علي متفق مع الشيخ أنهم بعد أن يكونوا يجلس في بيت الشيخ حتى الصباح لكي يأخذونه ويذهبون به للبحر ليضعونه على الشاطئ قبل أن تأتي موجة الماء لكي يغطي ماء البحر المالح جسمه ليعالج الجروح التي فيه. وفعلا تركوه في بيت الشيخ، واستسلم جابر وأمه للأمر الواقع وهما يبكيان. وكان علي إلى الآن مغمى عليه. وفي الصباح أخذوا علي للبحر ليضعونه على الشاطئ وينتظرون الموجة تأتيهم لكي تغطي جسمه وتعالج الجروح، لأنه لابد أن يبقى في الماء مدة طويلة حتى تتعالج الجروح التي في جسمه. وكان معهما ابن الشيخ نفسه ليساعدهم. وذهب الشيخ ليجمع بعض الخشب ليصنع منه مثل قارب صغير لعلي ليضعونه فوقه. وأثناء انتظار والد علي مع ابن الشيخ ومعهم علي مغمى عليه آتتهما الموجة سريعة جدا، وفي العادة المد والجزر يطول قليلا، فيحاولون سحب علي وإبعاده عنها لكي لا يغرق. وفي كل مرة يسحبونه يأتيهم ماء البحر ويسحبهم أكثر، وإذا بموجة قوية تسحبهم الثلاثة. فترك الشيخ البحث عن قطع الخشب وبدأ يركض نحوهم ولم يجد منهم أحد، ولكنه وجد علي فقط. فالموجة أتت وأخذتهم وعادت وقذفت علي فقط على الشاطئ.
قام الشيخ بسحبه وبدأ يبحث عن والد علي وعن ابنه، فذهب الناس للبحر فإذا بهم يرون الشيخ يصرخ ويقول ابحثوا عن والد علي وعن ابني فقد سحبتهما الموجة. فبدأ الناس يبحثون بالفعل وقد وجدوهم بعد 5 ساعات جثث طافية على البحر. فقال أهل القرية السبب في ذلك هو علي وشيطانه، لأنه غضب على أبوه وغضب على الشيخ فقتل ولد الشيخ وقتل والده. وظل أهل القرية جميعا يشعرون بالرعب من علي. وأيضا عندما شفيت جروحه أصبح مشوه المسكين ومحروق في كل مكان في جسمه. قام جابر بأخذ أخيه وعاش مع أمه، ولكن أمه بعد فترة توفيت ولم يبقى له في هذه الدنيا إلا جابر. وإذا رأوهما الناس بالشارع يهربون منهم ولا يمكنهم الذهاب لمكان آخر لأن الناس تهاجمهم. كل من يرى علي يخاف منه وتلاحقه الإشاعات وهذه الخرافات التي يقولونها عنه. وبالكاد وجد جابر بنت الحلال وتزوجها، وكانت من أقاربهم وتعرف قصتهم، وكانت تحن على هذا المسكين علي. أنجبت ولد واسمه محمد، ومحمد أنجب ولد واسمه علي على اسم عمه علي المسكين. وتوفي جابر الجد وكان يوصي محمد ابنه ويقول له اعتني بأخي علي. وتوفي محمد بعد ذلك وكان يوصي ولده علي ويقول له أنا سميتك على اسم أخو جدك جابر فعليك أن تعتني به جيدا. وظل علي الكبير باقي مع علي الحفيد في البيت. وتمر الأيام والسنين ويبقى علي المسكين والناس تطلق عليهم إشاعات وأن البيت مسكون وخلافه، ويظنون أن علي أخو جدي المسكين قد مات وأن روحه هي من تسكن في البيت. لكن الحقيقة أن حفيد أخوه كان يخفيه داخل البيت ويرعاه ويذهب له بالطعام والشراب ويجلس معه، ولكنه كان يذهب ويشتغل ويصرف على نفسه وعلى أخو جده، وكان لا يهتم بالدنيا من أجل أخو جده. وكان علي المسكين هو من يصدر أصوات طوال الليل. وعندما تزوج عبير عزلها في ربع البيت، وكلما ذهب ليطبخ عند أخو جده لكي يأكل ويحضر الأكل لزوجته. وهنا قال لها هل فهمت القصة كلها يا عبير؟ بدأت عبير تبكي وقالت له كم عمر أخو جدك الآن؟ قال عمره بالثمانينات وشكله بشع جدا وأخاف إذا رأيتيه تهربين من البيت. قالت لا والله أنا عشت المر مع زوجة أبي وعذابها وهذا الشخص المسكين دعني أراه الله يخليك. قال لها تعالي معي ويأخذها بالفعل ويدخل على أخو جده. قال أخو جده له هذه زوجتك؟ قال له نعم. وبرغم أن عمره في الثمانينات فهو لا ينسى المعلومات ولا ينسى أي شيء حصل معه وهو طفل، ولا ينسى الألم والقهر والناس التي كانت تتنمر عليه. لذلك يجلس طوال الليل متضايق ويبكي ويتذكر كل شيء إلا عندما يأتي حفيد أخوه الذي اسمه علي على نفس اسمه. فهذه قمة المأساة بالفعل. حضنت عبير هذا الجد وقبلته وقالت له أنا مثل بنتك وأنا أحبك وأعرف أنك مظلوم يا عمي الحبيب. وقالت لزوجها افتح البيت واجعله بيت واحد، أنا أطبخ له وأفعل له كل شيء. وبالفعل جعلت عبير البيت تملأه السعادة وأنجبت أطفال، والأطفال منذ وجودهم في الدنيا رأوا العجوز ويحبونه حتى لو كان شكله مرعب، فمنذ ولادتهم تأقلموا على رؤيته وهو كذلك حتى وصل للتسعينات من عمره. وتوفي هذا المسكين رحمه الله في عام 2016 تقريبا. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام وإلى اللقاء.